يابا السلام عليكم، تحياتنا للجميع. طبعا هاي الطيور صار لها يومين ما جاي تحط بالبرج، مع العلم الطيور جوعانة، يعني طيور ما ماكلة جوعانة، يعني لما نذب لها كي جاي تحط وتفز، ما ادري شنو الفيلم. شوفوا هسه تلاحظون. طبعا البارحة باتت هنا، ما صورت لكم اياها، باتت هنا على الوايرات، ما حطت بالبرج، شافتن بزون، ما اعرف شنو السر بالموضوع، ما ادري. الطيور ما جاي تطب للبرج، مخترعة، يعني اول مرة تصير عندي الطيور تبات هنا على الوايرات. هذا مكانها، تلاحظون هاي الضروق مالتها، هذا مكانها على العود. هسه حتى راح احطيهن اكل قدامكم، شوفوهن الطيور تفز، مخترعة، ما ادري شنو الفيلم. طابت لها حية او طابولين شافتهن بزون، طيور ما تخاف اكشف. مع العلم الطيور جوعانة. هسه راح نذب اكل وتشوفوها قدامكم. نثبت الكاميرا هنا، نوقف الكاميرا ثواني. والله ما جاي تثبت الكاميرا، الكاميرا ما جاي تثبت. نجيب اكل. طبعا هذا كنا هنا، تلاحظون قدامكم راح نذب اكل. هاي العلاقة مالت الاكل، هاي طيور حمر غربة، طيور حمر غربة طلعت قبل. شوف هسه حطت. شوف تفزفز، طيور جاي تفزفز. الله شاهد البارحة الطيور ما باتت بالبرج، طيور مخترعة يعني. ما ادري شنو الفيلم اللي يشيل تخاف، ما ادري. هاي خبطتين المخبوط جاي نعطيهم خبطة، وأغلبية الطيور فرخات. طير غريب. طبعا قبل والله البارحة ما حطت، ما باتت بالبرج اصلا، صار له هواي ما مصور، ما مصور لكم فيديو. البارحة شنو الفيلم اللي بالبرد باتن على الوايرات، ما ادري الله اعلم. يعني هسه حتى انا صعدت فوق الطيور ما حاطه ببرج، حاطه فوق على البيت هنا. هاي نجي من الشغل نعطيهن اكل، يعني هم ما فارغين هنا والله. اما هاي الطيور حاطيها للونسه، تونس عليه. جاي نطلع حبريات، تور حبريات. طبعا طلعت هسه 3 تور حبريات من عندهم، جاي نكاثرهن ان شاء الله. بقت حبرة على تارة باصفر، والله فرخات صارن بيهن بيضين، وهذا مكان هين كنت خال سلة، هاي السلة تشوفوها، كنت خال سلة في بيضات، يعني بردن الفرخ لقيته جامد بيهن. تلاحظون هذا هسه تشوفون قدامكم هذا فرخ، انا كسرت البيض، يعني الفرخ كامل. فميت. شوفوا هاي بيضة هم ما تلاحظوها تبرد يعني. ان شاء الله الشهر الثاني الجو يدفى، يعني ان شاء الله نطلع فرخات. بدي اشوف، بدي اجرب هاي الطبقة، يعني كلش بدي اجرب هذا الفحل. شوفوه قدامكم، هذا التار الحبري، هذا عاد تشوفوه ما شاء الله. وبقيت له هاي تار البصفر، هاي التار البصفر طبقت لها. طيرة حلوة ومعدلة وخشنة وكسرة بيها برقبتها كسرة. طبعا امها، هاي امها لابو، هذا لابوه، يعني ذاك الابوه يم الطاسة مالت المي، ذاك اخر واحد. والاماية هاي الاماية، هاي الاماية، هاي فيت، هاي الاماية صارت بين الجوز بالضبط. هاي الاماية. تحياتنا للجميع شباب، اشتركوا لنا بالقناة، ما مشترك بالقناة اشترك لنا بالقناة وخلي لنا لايك. جاي اشرب المي. هن هم بيضا من جديد، ايضا لان طلعت فرخات من عندهن بهاي الخانة شوية شي محكومة ومسدودة، ما يطب لها هوا ومغطيها شني. خل نطيرهن شباب، نشن. طيارة كلش حلو، طيور كلها طيارة، طيور كلها جاي نطير بيها وقوية. ان شاء الله جاي نكاثر بيها، نطلع فنجان فرخات كلها طايرة وفحل وبيها مخاليف، طيور متعلمة ما زق. مشينا بهذا الشقف. شوف هذا، انا اقرب لكم، هذا هو وابنه. والله الابن بعد كلها متخرجة، تعرفون شلون؟ كلها طيور متخرجة وقوية. لا شوفوا مطيار والله يونس. اذا تخبط جوقة اكبر طيرة وقعة، فرتها قوية. بعد اضربها فورنيكة والله تقوم تتقلب. فد اضربها فورنيكة تتقلب، كلها تتقلب. تحياتنا للجميع شباب، اشتركوا لنا بالقناة وخلوا لنا لايك وتعليق. تحياتنا لكم يا ابطال.